Bonsoir mes amis. اليوم غادي نشرحو ان شاء الله لي كوردوني سفيريك بارتي 5 ميكانيك دي بوان ماتيريال. اذا غادي نحاولوا في هذا الدرس اننا نشرحو بشويه باش تركزوا معايا لانه مليء بلي ديتاي مليء بلي ديريفي وبغيتكم تنتبهوا معايا باش تفهموا مزيان. اذا على بركه الله بسم الله لي كوردوني سفيريك. اول حاجه ملي كنقولوا سفير كنهضروا على فيلكا او كره، بمعنى اننا كنعتبروا لو بوان ماتيريال كيتحرك وسط مثلا واحد ليسباس اللي هو سفيريك. بون اذا هاد ليسباس خصنا نحددو عاوتاني لي كوردوني ديالو ولي باز ديالو. قبل ما نبدا هاد ليكسبليكاسيون خصنا نتذكروا كيلكو نوسيون اللي هو هادشي اللي شفناه في بارتي 4 عندنا او في ايكال موان سينيس في اي بليس كوسينيس في جي. هادي شفناها في لي زوردور في لابارتي ديال روبير سيلندريك. او سي او ام في روبير سيلندريك تيكال رو كوسينيس في اي بليس رو سينيس في جي بليس زد كا. اي او سي دي او سير دي تي ايكال في بوان او في. هادي شفناها ملي بغينا نحددو الفيكتور فيتيس ديال الفيكتور فيتيس دون ليسباس سيلندريك. بون اذا اعتبرنا عندي هنا واحد السفير، يعني اعتبر واحد البالون ووسط منه مثلا كاين واحد روبير كارتيزيان ونعتبروا لو بوان ام بوان كيلكونك دون لو سفير. يعني سي ماشي بدا يكون في الباروا ديالو يعني في السطح ديالو، ممكن يكون ام في الداخل ديال هاد الكره هادي. اذا نفس الشيء هنا. اذا ملي كنبغيو نديرو الاسقاط، هنا عندي او ام، ملي كنبغي ندير الاسقاط كنكون عندي هنايا واحد الحاجه راه عقلنا عليها. هاد لا ديستونس هادي سميتها غو، شفناها في الروبير سيلندريك، وهنايا كيكون عندي اورو. الا انه حنا في الروبير سيلندريك في الروبير سفيريك غادي نشوفو هاد لا باز هادي اللي هي او ار او تيتا او في. دونك لي كوردوني غادي يكونوا ار تيتا في، وغادي نشوفو فين كاينين في هاد الروبير سفيريك. اذا هنا غادي نعتبروا ما بين او او ام كاينه ار، وهنايا ما بين هنا وهنا كاينه لونغل في. حنا عارفين ان لونغل في يقدر تكون من صفر حتى ل 2 بي. هادشي شفناه من روبير سيلندريك، يعني ملي كيكري ليا داك الديسك. جيد. وهنا عندي واحد لونغل تيتا، هاد تيتا جايه ما بين او ام و او زد. مزيان. اذا هاد تيتا هادي سويفون ار هنا باردون سويفون ار غادي يمشي ليا واحد الفيكتور اونيتير اللي هو او ار كوم فو فوايي ايسي. نجيو نهضرو دابا على تيتا. ندير ار هنا لا تقراوها تيتا ار. تيتا هادي تكون محصوره بين شنو؟ بين صفر و بي ماشي دو بي. علاش؟ هادي شحال واحد كيدوخ فيها كيقول لك لا بلاتي علاش في كتكون محصوره بين صفر و دو بي و تيتا ما بين صفر و بي؟ تو سامبلومون هاد تيتا كتكري ليا هاد دومي سيركل. يعني من هنايا لاحظوا باش نشرح لكم. دابا نعتبروا ام كاينه في التحت. اذا ملي كتدور في كتكري ليا هاد الدوران اللي هنا، وتقدر تكون في عاوتاني يعني كدوز ليا من صفر حتى ل 2 بي حتى كتكري ليا ديسك. عاوتاني الا كانت ام هنا غتكري ليا دوره هنا في. كنلاحظوا ان ام الا انتبهنا مزيان، ام الا كانت هنا او بيان كانت هنا او بيان كانت هنا او بيان كانت هنا توجور كتكري ليا واحد السيركل اللي بهذا الشكل هذا. وبويسك عندي انا في كتدور من صفر حتى ل 2 بي با بين نقول حتى تيتا تكون ما بين صفر و 2 بي، لانه في نهايه المطاف كيكري ليا هاد دومي ديسك اللي كتشوفوا هنايا. وبالتالي بويسك في كتدور صفر 2 بي راه اوتوماتيكمون غادي تكون سيميتري في ديك الجهه الاخرى. لذلك حنا في تيتا كنعتبروها فقط ما بين صفر 2 بي. اي او سي ار ما نساوش ان ار هو لو موديل ديال او ام. اذا ار هو لو موديل ديال او ام. هنا غادي تقول لي استاذ مزيان ها اورو عرفناها فين كاينه، واخا اورو ما همناش، ها او ار باينه.
فينا هي او في و او تيتا. او في حنا عارفين انها بيربونديكولير على اورو، هادي تكون هنا. او تيتا الا مشيت درت ليها هاد او في، الا درت ليها ترانسلاسيون غادي تجيني تقريبا هنايا بحال هاد الشكل. نعتبرو ان هادي تجي هنا او في، هادي تجي هنايا درت لها ترانسلاسيون. وفين غتكون عندي او تيتا؟ الا قلنا انها التيتا كتكري ليا هاد دومي ديسك، اذا غادي تكون عاوتاني طونجونسيال لهاد دومي ديسك، اذا غادي نعتبرو ان او تيتا غادي تجيني هنا. وحنا بلا ما نعقدو المسائل ونقولو لا كيفاش كل هو واش ديريكت ولا انديريكت، حنا نقدرو نعتبرو حنا بكل بساطه ان او ار او تيتا او في هو روبير ديريكت. صحيح، ما معنى ديريكت؟ بمعنى ان او ار سكالير او تيتا ايغال او تيتا سكالير او في ايغال او في سكالير او ار ايغال زيرو. هذه بعدا باينه متعامد. وديريكت بمعنى ان او ار سكالير فيكتوريال او تيتا ايغال او في. هذه شفناها ما يسمى بديك الدائره اللي شرحناها في ايجيكا، او تيتا او في وهكذا. صحيح، اذا او ار فيكتوريال او تيتا ايغال او في، او تيتا فيكتوريال او في ايغال او ار، او في فيكتوريال او ار ايغال او تيتا. تقدروا تكتبوا كلشي هنا الناس اللي كيشدوا ورقه وستيلو وكيقيدوا. ايغال او ار puis او في فيكتوريال او ار ايغال او تيتا. إذا هاد المعلومات كتبين ليا أنه عندنا واحد الروبير اللي هو سفيريك واللي فيه لي كوردوني ار تيتا في. باش نفهمو مزيان هاد الروبير هذا غادي نجيو عاوتاني نتناقشو بعض المسائل. عاوتاني إلا شدي كيما درنا في سيلندريك نعتبر إلا كانت ار فاريابل تيتا كونستون في كونستون، اش كيوقع؟ إلا كانت تيتا كونستون ما كتبدلش و في كونستون ما كتبدلش، ام غيبقى يطلع وينزل غادي مع لوغاليون ديال السفير، يعني اف غيتديبلاصا ديال هاد الشكل. مفهوم؟ لأن ار هو لي فاريون. إلا عاوتاني عندي هنايا ار كونستون و تيتا فاريون و ار كونستون، إذا اشنو غيطرح ليا؟ بكل بساطة غادي تكرياو ليا هاد لي ديسك اللي كتشوفوا اللي غاديين مع الباروا ديال السفير. وإلا كانت عندي في فاريابل وهاد جوج كونستون غيتكرياو ليا هاد الديسك اللي كاين في التحت. وبالعقل بويس كيتكونوا ليا دياسك بهاد الشكل وكيتكونوا ليا عاوتاني دياسك بهاد الشكل، و ار كتمشي وكتجي، اذا اوتوماتيكمون كتكون ليا سفير. بيان سور ماشي غير سفير خاويه من الداخل، عامره من الداخل، يعني ان ام كتحرك في اي بلاصه داخل داك السفير وبيان سور الباروا ديال داك السفير. مزيان، اذا هنا تعرفنا مبدئيا على الروبير سفيريك. On va parler maintenant sur le déplacement élémentaire. شنو هو الديبلاسمون إليمونتير؟ هو إلا كتحرك ام بواحد الجزء بسيط في وسط داك السفير. إذا حنا عارفين أنه هو المجموع ديال لي كومبوزون إليمونتير. سيتادير تبعوا معايا، حنا عارفين أن لي كوردوني هما ار تيتا في. ديبلاسمون إليمونتير يعني غادي نقول هكا، ديبلاسمون غادي نسميو دي بي باش نولفو. طبعا نتوما كتخدموا لي نوسيون اللي تعطون لكم في القسم. اذا الا تحرك ليا غير شويه في ار، تحرك بشويه، حيت ديبلاسمون اليمونتير يعني تحرك بشويه، ما كنولوش كنسميوها ار، كنوليو كنسميوها دي دو ار. اذا غادي نقولوا ايغال دي دو ار او ار بليس الا تحرك ليا شويه في تيتا. لاحظوا الا تحرك ليا غير شويه في تيتا، لاحظوا معايا ها هو ها تيتا ها هي تيتا، الا تحرك شويه غادي تكون عندي هنايا كنقلب على هاد لاخ هذا، يعني ما تكونش عندي هنا تيتا تحرك بشويه دي تيتا. وباش نشوفوا هاد لاخ هذا
غادي نديرو دي تيتا فوا ار باش نلقاو هاد لاغ هذا. اذا في هاد الحاله هادي نقولو ار دي تيتا او تيتا بليس. نشوفو دابا في لونغل في، الا تحرك ليا غير شويه في، لاحظوا الا تحرك ليا شويه في ها في، غادي تكون عندي دي دو في، وغيكون عندي هاد القوس، وهاد المسافه هادي هي غو. اذا هاد الشويه غادي يكون عندي عاوتاني هو غو دي في، دي في او في. ولكن حنا عندنا مشكله، ما بغيناش نخدمو بغو، حيت راكم عارفين حنا خدامين في روبير سفيريك ماشي في روبير سيلندريك. اذا خصني نلقى غو اون فونكسيون ديال شي حاجه من لي كوردوني سفيريك. الا مشيت درت انتبهوا، الا مشيت درت الازاحه ديال هاد غو هنايا، وتبعوا معايا نرد عليكم، ما كنحاول نشرح بشويه. الا مشيت درت هاد الترانسلاسيون هنا غادي تجيني هنا، وبالتالي غادي يكون عندي تعامد بحال الا عندي تريونغل ريكتونغل في هاد البلاصه هادي. الا تاملتوا مزيان عندي مثلث قائم الزاويه وجاي عندي لهاد الشيء هادي. اذا في هاد الحاله هادي الا بغيت انايا هاد غو اللي هي اكس، اشنو غادي نلقى؟ غادي نلقى ان سينيس تيتا، الا تبعتوا معايا مزيان غنكتب هنا سينيس تيتا ايكال هاد لا ديستونس اكس سيغ ار اللي هي غو. اذا في هاد الحاله غو اتيكال ار سينيس تيتا. اذا في هاد الحاله يمكن ليا نبدل هاد غو ونكتب فيها ار سينيس تيتا دي دو في او في. اذا هنا نتمنى انكم فهمتوا كيفاش لقينا الديبلاسمون اليمونتير. هو نادرا فاش كيتعطى، ولكن مزيان بارفوا كيتعطى كوم كيستيون دو كور دوني موا ليكسبرسيون دو ديبلاسمون اليمونتير دون لو سفير او بيان كيلكو شوز كوم سا. غالبا هاد السفير كتعطى في الاتراباج، كيحاولوا الاساتذه يتفاداوها في النورمال، ولكن توجور كنقولوا 99% ممكن في اي عام يقدر يتعطى حاله خاصه. اذا نتمنى انكم فهمتوا لحد الان هادشي اللي كاين. راهو نشوفوا دابا لي زيكسبرسيون ديال او ار او تيتا او في دول ديبلاسمون ديالهم في الروبير او اي جي. تو سامبلومون باش نقدروا نعبروا عليهم خصنا نخدموا بدو ديمونسيون. غناخدو هاد لي دو زاكس اللي هو زد او اورو كوم فو فوايي فوالا اورو، وكنلقاو ان او ار دايز بيناتهم. غادي نديرو هكا او ار. اذا اللي موالي ليه هو او تيتا. اذا او تيتا غادي يجي هنا كي بحال الا درنا ترانسلاسيون ديال هذا وجبناه ما بين زد او اورو، غادي تكون او تيتا كوم سا. تيتا جايه ليا بين لاكس او كا اي او ار، اي اوسي هنا غادي تكون عندي تيتا. علاش؟ نديمونطريوها. شنو غادي يكون عندي هنا؟ غادي يكون عندي بي سيغ دو موان تيتا باينه، لان هذيك الزاويه كتكمل 90 درجه. اذا حنا عارفين ان تيتا بليس هاد الزاويه بي سيغ دو موان تيتا ايكال بي سيغ دو كيكملوا 90 درجه. اذا لا ميم شوز ايسي لا سمينا هادي اكس، غادي تكون عندي بي سيغ دو موان تيتا بليس اكس ايكال بي سيغ دو. اذا الا مشيت ديت الاطراف لديك الجهه غادي تعطيني بي سيغ دو موان بي سيغ دو بليس تيتا. اذا اكس ايكال تيتا صايي. دونك في هذه الحاله غادي نقولوا ان حتى هنايا تيتا. اذا دابا تجي المرحله السهله اللي هو البروجيكسيون. او ار حنا ملي كنسقطوا مثلا كنا كنقولوا اكس اي زائد يكريك جي. هنا في هذه الحاله الا درت الاسقاط ديال او ار هنا غادي يعطيني غو اورو بليس زد كا. مزيان، ولكن انايا عندي مشكل في هاد غو اورو. انا بغيت اورو، ما بغيتش مازال اون فونكسيون دي اي جي كا، ما بغيتش اون فونكسيون دو اورو، بغيت اون فونكسيون دو اي جي اي كا. اذا الان ملي درنا غو اورو زائد زد كا، اذا غادي نحاولوا هاد البلاصه اللي مواليه ليها غنمسحوا هادي باش ما تلفكمش. اذا البلاصه اللي مواليه ليها تيتا كنديروا كوسينيس. اذا كنحيدوا الزد وكنربلاصيوها بكوسينيس تيتا كا، وهادشي شرحناه في لابارتي ديال سيلندريك. والبلاصه اللي ما فيهاش تيتا كنديروا سينيس. اذا سينيس تيتا اورو. كتجي المرحله الثانيه هو اننا نتخلصوا من الاورو.
إلا جينا حنايا شفنا اورو، لاحظوا معايا نعاودو نديرو التذكير. إلا عندي هنا إكس وعندي هنا إكغيك، اورو جاية في الوسط، ها هي اورو، وعندي ما بين اورو و إكس هي في. دونك اورو اش كيساوي ليا؟ لاحظوا اورو اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا كوسينيس في إي بليس سينيس في جي بليس كوسينيس تيتا كا. إذا كنديرو النشر ديفلوبمون كيعطيني سينيس تيتا كوسينيس في إي سينيس تيتا سينيس في جي ثم زائد كوسينيس تيتا كا. مزيان. إذا هنا ولا عندي ليكسبرسيون ديال او ار. إذا نقيدو هاد او ار نقدروا نبغيوها في شي حاجة أخرى. إذا حنايا غادي نقيدو او ار تساوي سينيس تيتا كوسينيس في إي بلس سينيس تيتا سينيس في جي بلس كوسينيس تيتا كا. متفقين؟ إذا هذه هي او ار. نشوفو دابا او تيتا. او تيتا او تيتا هي، لاحظوا الاسقاط ديالها كيعطي غو اورو موان زد كا. اذا هنا في هذه الحاله كاينه تيتا حدا اورو، اذا غادي نحيدو غو نبدلوها بكوسينيس كوسينيس تيتا اورو. لاحظوا وحيت هنا لو سونس انفيرس موان زد غادي يكون عندي موان سينيس تيتا كا. لا ميم شوز ايسي غادي نبدلو كوس اورو بليكسبرسيون ديالها اللي قلنا قبيله كوسينيس في اي زائد سينيس في جي. اذا غادي تعطيني كوسينيس تيتا اونتر بارونتيز كوسينيس في باردون، خصنا الانسان انتبه هنا كوسينيس في اي بليس سينيس في جي موان سينيس تيتا كا. لذلك البروف في لونفي كيكون عنده ما كيكونش عنده لو طون باش يشرح هاد التفاصيل كلشي، حيت كياخذ ليه الوقت بزاف وعنده الوقت ضيق. ولكن حنا الان كنحاولوا نغطيو عليكم هذا المشكل هذا. اذا كوسينيس تيتا كوسينيس في اي بليس كوسينيس تيتا سينيس في جي موان سينيس تيتا كا. اذا هنايا في هذه الحاله هذه اذا كنقولوا ان كوسينيس تيتا كوسينيس في اي زائد كوسينيس تيتا سينيس في جي زائد موان سينيس تيتا كا. اذا نقيدوها في الفوق. كنعتقد ان هذا ما بقاش عنده شي دور مهم لاننا شرحناه. غادي نمسحو وغادي نقيد هاد العلاقات اللي مهمه لانه مره نقدر نحتاجهم ملي كنشرح شي حاجه. اذا هنا او تيتا ايكال كوسينيس تيتا كوسينيس في اي بليس كوسينيس تيتا سينيس في جي موان سينيس تيتا كا. اي او في ما كتبدلش، هي اللي شفناها اصلا. او في موان سينيس في شفناها في الروبير سيلندريك بليس كوسينيس في جي راه ما كتبدلش. مزيان. اذا الان ملي شرحنا هادشي كلشي غادي نشوفوا الان فيكتور بوزيسيون او ام. حنا عارفين في الروبير سيلندريك ان او ام جاي سويفون او ار. اذا باختصار او ام ايكال كوا؟ ايكال ار او ار. سي عافي جايه سويفون او ار. ولكن اشنو الدور ديال او تيتا او في هذاك الشيء غادي يبان ملي غادي نديرو لا ديريفي عاوتاني باش نلقاو فيكتور فيتيس اي لاكسيليراسيون اي فيكتور داكسيليراسيون. اذا في هذه الحاله الا بغيت انا ندير ديبلاسمون او انني اكسبريمي هادشي في الروبير كارتيزيان il suffit de remplacer ER par son expression. اذا في هذه الحاله غادي نقولوا او ام ايكال كوا؟ ايكال ار. غادي ندير نشر ديريكت ار سينيس تيتا كوسينيس في اي
بليس ار سينيس تيتا سينيس في جي بليس ار كوسينيس تيتا كا. دونك في هذه الحالة إلا بغيت أنا لي كوردوني ديال ام غادي يكون عندي هو ار المعامل ديال اي ار سينيس تيتا كوسينيس في ثم ار سينيس تيتا سينيس في ثم ار كوسينيس تيتا. وهذه هي اللي كتعطى في الكور، حتى الا كتبحث في الانترنت على شي كور كتلقى حاطها لك ديريكت وما كتعرفش منين جات. اذا هاني بينت لكم الان منين جات هاد فيكتور دو بوزيسيون. اذا الان نتمنى انكم فهمتوا هاد الشيء مزيان، ونتمنى انه ما نسيتش شي حاجه هنايا. اذا غادي نحاولوا ان شاء الله نحددوا فيكتور فيتيس. اذا لقيت هنا المعلومات اللي شفناهم قبل ما نفتح السبوره، او ام ايتيغال ار او ار، او ار ايتيغال سينيس تيتا اورو بلس كوسينيس تيتا كا. هذا هو التعبير ديال او ار قبل ما نعوض اورو بالبروجيكسيون ديالو. ثم او تيتا ايتيغال كوسينيس تيتا اورو موان سينيس تيتا كا. اذا على بركه الله، بسم الله. اذا غادي نشوفوا كيفاش كنحددوا فيكتور فيتيس. فيتيس هي m en fonction de r هي la dérivée ديال d o m sur dt par rapport à r. هذا الاشتقاق الاول. اذا حنا قبل ما نشرحوا هاد لا ديريفي هذه بغيت نبين لكم بعض الاخطاء اللي كيوقعوا فيها التلاميذ. بعض الاخطاء هي انه كيمشي للقسم كيشوف البروف كيكتب ليه هذا الشكل، مثلا كيكتب لي ايتيغال تيتا بوان كوسينيس تيتا، كيقول لك ما فهمت، كيقول لك انا ما فهمت والو. قراوني في الباك ان الاشتقاق ديال سينيس هي كوسينيس. منين جا هاد تيتا بوان؟ منين جا هاد تيتا بوان؟ اذا هو بنادم انت الا عندك سينيس داله اش كتساوي نورمالمون؟ كتساوي الداله الاشتقاق ديال هاد الداله مضروب في الاشتقاق ديال سينيس اللي هو كوسينيس اف. واش مفهوم؟ هذه معروفه. اذا هنا الا جينا نشوفوا راه اللي كيتغير هو الزمن ماشي تيتا. يعني هنايا في هذه الحاله معليش نديرو ديريكت كوسينيس تيتا، لا بدا كنديرو لا ديريفي لهادشي اللي قدام سينيس عاد كوسينيس. او يمكن ليا نبينها بهذه الطريقه، ملي كتكون عندي دي سينيس تيتا على دي تي يمكن ليا نضرب الفوق والتحت في دي تيتا. اذا تكون عندي دي تيتا هنا ودي تيتا هنا، اذا في هذه الحاله دي سينيس تيتا على دي تيتا هي شنو؟ هي كوسينيس تيتا. ثم دي تيتا على تي هي تيتا بوان. يعني في نهايه المطاف كنديرو الاشتقاق ديال هذا بدلاله الزمن كنبداو بتيتا بوان، وهنا كنديرو لا ديريفي اللي ولفتي في الباك اللي هي الاشتقاق ديال سينيس تيتا. اذا شرحت لكم هذا الشيء باش نختصروا بعض الاحداث اللي غادي نواجهوها ملي غادي نشتقوا او ام. اذا هنا غادي نبدا بهذا الشكل. اذا اتيغال دي سير دي تي لا ديريفي ديال ار او ار. مزيان. ثم غادي نديرو لا ديريفي بارسيال. في هذه الحاله غادي نشتقوا هذه وغنخليو هذه، ثم غنخلي هذه وهذه نكتب دي دو او ار على دي تي. هنا كاين بروبليم، بغيت نلقى عاوتاني لا ديريفي ديال دي او ار على دي تي. اذا كنكتب ار بوان او ار وكنكتب ار كنفتح القوس لا ديريفي ديال او ار. اذا كنكتب دي تي باردون كنفتح القوس لا ديريفي ديال او ار هي عفوا او ار هي سينيس تيتا اورو بليس كوسينيس تيتا كا. اذا في هذه الحاله هذه كنكتب ايكال ار بوان او ار بليس ار. اذا كندير القوس كنشتق سينيس تيتا بالنسبه لدي تي اش كتعطيني؟ راه شرحتها قبيله، كتعطيني تيتا بوان كوسينيس تيتا وكنخلي اورو كما هي، ثم بليس كنخلي سينيس تيتا وكندير دي دو اورو سير دي تي. هنا عاوتاني لا ميم شوز كنشتق كوسينيس كتعطيني لا في سينيس او تيتا. اذا كتولي ليا تيتا بوان. اذا موان تيتا بوان سينيس تيتا. اللي ما فهمش كيفاش عاوتاني هادي نديرو
دي دو كوسينيس تيتا سيغ دي تي est égal d de cosinus θ sur d θ sur dt. الاشتقاق ديال هذا هو موان سينيس θ و دي θ sur dt هي θ بوان. مزيان. ثم فوا ك. إذا باش نربح الوقت أنايا دي دو كا سيغ دي تي راه إيكال زيرو. باش نربح الوقت غنشر هاد إغ، غادي ندير إغ هنا وغادي ندير إغ هنا وغادي ندير إغ هنا، وهاد إغ شحال واحد كينسى ما ينشرها، كيخليها لاصقة هنا وكينسى ما ينشرها، وهادو كيوقعو أخطاء. إذا هنا غادي نكتب إيكال إغ بوان أو إغ بليس غنعاود نكتب هادي إغ تيتا بوان كوسينيس تيتا أورو بليس إغ سينيس تيتا دي دو أورو سيغ دي تي شفناها في السيلندريك هي في بوان أو في. إذا غنحيد أنا دي دو أورو سيغ دي تي غادي نبدلها بفي بوان أو في موان إغ تيتا بوان سينيس تيتا كا. إلا انتبهتو مزيان هذا باين على أو إغ، هذا درنا لي كوردوني سفيريك، وعندنا أو في باينة حتى هي درنا لي كوردوني سفيريك. المشكلة عندنا واحد جوج أجنبيين اللي هو أورو أو كا، ولكن إلا انتبهنا مزيان نقدرو نعملو بتيتا بوان بالنسبة لهاد الجوج هادو. إذا في هاد الحالة غادي نكتب إغ بوان أو إغ بليس غنعمل هنا بتيتا بوان غادي يعطيني شنو إغ كوسينيس تيتا أورو موان سينيس تيتا كا. مزيان. وي منساش إغ. إذا نعملو بتيتا بوان إغ حسن، تيتا بوان إغ. إذا كوسينيس تيتا أورو موان سينيس تيتا كا، ثم بليس إغ نعملو حتى إغ باش نبين لكم إغ سينيس تيتا في بوان أو في. سي بون. إذا حنا إلا انتبهنا كيبان لي أن هاد ليكسبريسيون هو هاد ليكسبريسيون، دونك جو بو رومبلاسي سا باغ أو تيتا. إغ بوان أو إغ بليس تيتا بوان إغ أو تيتا بليس إغ سينيس تيتا في بوان. غادي نجيب في بوان هنا أحسن، منخليهاش قدام سينيس تيتا، غنجيبها هنا إغ في بوان أو في. وهاني لقيت تعبير ديال فيتاس فيكتور فيتاس باردون. لاحظوا معايا مزيان. إذا هذا هو الفيكتور فيتاس بدلالة أو إغ أو تيتا أو في. إلا جاب الله عاوتاني قال لك إكسبريمي فيكتور فيتاس سفيريك دون لو روبير كارتيزيان، ما عليك غير ترومبلاسي أو إغ أو تيتا أو في بالإكسبريسيون ديالهم وترجع عاوتاني تعمل على إي بوحدو بين قوسين وتعمل على لي جي بوحدو بين قوسين وكا. بعض المرات كيعطوها في التمرين باش شوية يكون التمرين كبير. إذا جيسبيغ بيان كو فوز افي كومبري. نلتقيو في بارتي 6 باش نلقاو كيفاش كنحسبو فيكتور داكسيليراسيون. دمتم أوفياء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.